كل سنة وانتم طيبين. بدأنا في تحضيرات الشهر الكريم، وأول حاجة هنبتدي فيها المخللات. هنعمل مع بعض 5 أو 6 أنواع من المخللات، وهقولك ازاي يقعد معاكي سنة كاملة من غير ما يبوظ ولا يتكون على الوش ريم أبيض. وكمان هعرفك الملح المظبوط للمخلل بمكون واحد عندك في البيت. والمخلل المشكل مفيش غنى عنه، هنعمله مع بعض. يعني هعرفك أسباب نجاح المخلل وفشله بكل أسراره. بس أهم حاجة تتبعي كل الخطوات والتفاصيل والمعلومات جوه الفيديو، لأنها بتكون مهمة جدا جدا. ما تنسوش اللايك والشير ودعواتكم الحلوة. نسمي الله ونصلي على الرسول وندخل على الطريقة. البرطمانات اللي هتخللي فيها لازم تكون معقمة كويس جدا، وتعقيمها بتكون بالمية السخنة، ويفضل تكون إزاز أو في نوع برطمانات زي البلاستيك مخصصة للتخليل موجودة في محلات مستلزمات الأدوات المنزلية. تاني حاجة بتكوني غالية مية بكمية كبيرة، وتسيبيها لحد ما تبرد قبل ما تستخدميها، وبكده تكوني معقمة المية، لأنها بتكون سبب رئيسي في تكون الريم أو العفن على وش المخلل. لما تشتري أي نوع خضار لازم يكون طازة، ما يكونش بايت. ومش هحدد معاكي كمية معينة، هاتي الكمية اللي تكفيكي. بالنسبة للكرنبيت أو القرنبيت أيا كان المسمى، لازم تكون شكل الزهور بتاعتها مضغوطة بالشكل، لأن في كرنبيت تلاقي الزهور بتاعته زي الشجر كده في فصل الخريف، كل الزهور بتاعته وقع منها ومفيش غير الفروع. أكيد وصلتكم المعلومة. يبقى هاتي الكرنبيت اللي بالشكل ده. ودول كرنبتين صغيرين ما شاء الله. الفتحة اللي انتوا شايفينها دي انا بصراحة ضغطت عليها. عارفين دول بكام؟ دول ب10 جنيه بس، حلوين قوي. مش معنى ان هم صغيرين يعني مش هيكفوا، دول هيفرطوا معايا كمية كبيرة. الجزر لما تشتريه اشتري الحجم الصغير او الوسط، لان بيكون حلو قوي في التخليل. شكل الاحجام اللي انا جبتها من الجزر، لان الحجم الكبير بيغيب معاكي في التخليل. ونيجي للخيار، وده أهم واحد. اشتري الخيار الصغير البلدي، بلاش الصوف، وتكون الخيارة ناشفة معاكي. لكن الكبير بيكون كله مية وما ينفعش في التخليل. وأهم حاجة في الخيار يكون فيه القطمة الجامدة دي، يعني التكاية اللي انتوا هتسمعوها دلوقتي. نوعية الفلفل الأحمر اللي موجودة في السوق أنا لقيت نوعين. النوع الصغير ده اللي لونه أحمر نبيتي جدا، والنوع التاني اللي هو الطويل. يعني لو لقيتي ده أو ده مفيش أي مشكلة. أنا بصراحة بفضل النوع الأولاني اللي هو بالحجم الصغير ده، بيكون اللون بتاعه مركز شوية. واخر حاجة معانا وهو اللفت. لما تشتري اللفت اشتري اللي روسه صغيرة، بلاش تشتري اللي روسه كبيرة، لأن بيكون قلبها زي السفنج كده وبتكون شيخة، يعني ما تنفعش للتخليل. أنا بس حبيت أوريكم كام واحدة كده، لكن الكمية كلها أنا حطاها في طبق كبير من الستانلستين أو أي كروانة عندك، حاطة الكمية كلها. الأول حبيت أوريكم أنا عندي كام خيارة كده بحجم كبير. الخيار ده ما ينفعش للتخليل لو هيقعد معاكي مدة طويلة، لكن ممكن تقطعيه لو هتاكلي المخلل على طول. عشان ما اطولش عليكم الفيديو، انا هاخد كمية الخضار اللي انتوا شايفينها دي، هغسلها كويس جدا بفرشة مخصصة للخضار، واقطعه للقطع اللي انا محتاجاها وهنشوفها مع بعض. غسلت كمية الخضار كويس جدا، ودي الفرشة الصغيرة اللي أنا غسلت بيها اللفت والخيار، لأن بيكون فيهم مسامات صغيرة كده بيكون فيها رملة أو أتربة. فغسلتها كويس جدا، لأن برضك من أساس فشل المخلل إن الخضار ما يكونش اتغسل حلو قوي. وبالنسبة للجزر أنا قشرته بالمقشرة زي ما انتوا شايفين. والكرنبيت أو القرنبيت قطعته لقطع صغيرة جدا جدا. والكرنب قطعت الواحدة على 8 أو 4 على حسب حجمها، وشلت القلب منها عشان القلب ما يمررش معايا المخلل. ونيجي للخيار، أنا بعمل له فتحة كده، يعني شق صغير جدا. اوعي الفتحة تعدي الجنب التاني، هي يدوب شق صغير جدا عشان يتخلل معانا حلو. أنا حبيت أوريكم بس الكرنب أنا قطعته بالأحجام دي، يعني ما تقطعهوش لقطع صغيرة جدا جدا، لأن هيدبل لسه معانا في محلول التخليل. تمام كده، كده الخضار كله جاهز معانا.
ندخل على تعبئة البرطمانات. بالنسبة للليفت أنا هاخد الأحجام الصغيرة جدا، والأحجام الكبيرة شوية دي هخليها نعمل بيها المخلل المشكل. البرطمانات زي ما قلتلكوا إن أنا معقماها كويس جدا، هبتدي بقى أخد الليفت اللي هو الصغير وأبتدي أحطه لأني هخليه لمدة طويلة. وانتي بتعبي البرطمان لازم تضغطي عليه كويس جدا، حاولي ما تخليش أي فراغات جوه البرطمان. الليفت الكبير ده هركنه على جنب وبعد كده هقطعه صوابع. الخيار لما ترصيه في البرطمان رصيه واقف بالشكل ده. انا ميلت البرطمان وهبتدي بقى ارص الخيار بالشكل ده، واضغطي عليه، حاولي ما تخليش اي فراغات ما بين الخيار وبعضه لحد البرطمان ما يكتفي بالشكل ده. تيجي تقلبيه ما ينزلش ولا واحدة. شايفين العلب البلاستيك دي صحية للتخليل، أنا بخلل فيها على طول. هنيجي للكرنبيت، أنا هبتدي بقى أحط الكرنبيت في قلبها بالشكل ده لأن كميته كانت كبيرة. ونيجي للكروم بنفس الكرنبيت بالظبط في نفس العلبة. العلب دي حلوة أوي وصحية، أنا بخلل فيها دايما على طول. اضغطي على الكرنب كويس جدا لأن بيكون الورق هايش كده، فلازم تضغطي عليه. الجزر هنعبيه في البرطمان زي ما عبينا الخيار، يعني هنحط صوابع كده بالطول ونضغط عليه كويس جدا عشان ما نخليش اي فراغات. طب ليه يا بسبوسة بنعمل كده؟ عشان يا قلبي لما نزود عليه المحلول ما يعومش على الوش. عبينا البرطمانات وجاهزة معانا، هنركنها على جنب. بالنسبة للفلفل اللي معايا ده حوالي ربع كيلو، هاخده على طول في الخلاط بشوية مية كده صغيرين واديله ضربتين واركنه على جنب. ونيجي بقى للمحلول الملح الصح اللي هيحافظ على المخلل ويقعد معاكي مدة طويلة. دول 3 لتر من المية زي ما قلتلك تكون مغلية ومعقماها كويس وسبتيها لحد ما تبرد. ونيجي للملح، لازم تستخدمي ملح صخري اللي هو ملح البحر، وبيكون بالشكل ده حبيبات كبيرة، أفضل حاجة للتخليل. وهقولك ازاي تعرفي الملح المظبوط للمخلل بمكون حلو قوي متوفر عندك في البيت. هزود على ال3 لتر من المية 12 معلقة كبيرة من الملح، وهزود عليهم معلقتين زيادة عشان لو معلقة معاكي مش مليانة قوي أو ناقصة شوية يبقى ظبطنا الملح بتاعنا. وعليهم 3 معالق كبار من السكر، والسكر ده بيكون مادة حافظة، والمكون الأساسي السحري اللي هيحافظ على المخلل مدة طويلة هو ملح الليمون. هحط 3 معالق صغيرين ممسوحين، ما تكتريش منه. يعني حطيت على ال3 لتر مية 3 معالق كبار من السكر و12 معلقة كبيرة من الملح و2 زيادة يبقى 14 معلقة، و3 معالق صغيرين ممسوحين من ملح الليمون. نديله تقليبة حلوة كده لحد الملح ما يدوب معانا. ممكن يتبقى شوية كده في الأرضية ما يدوبوش معاكم، مفيش أي مشكلة. نيجي لاختبار المحلول الملحي، والطريقة دي مضمونة 100%. هاتي بيضة وحطيها في المية وهتلاقيها عامت على الوش بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، يعني ظهرت منها حاجة بسيطة كده، الملح بتاعك مظبوط جدا. لكن لو عامت كلها على الوش أو نزلت في أرضية الطبق يبقى الملح بتاعك مش مظبوط. وحطيت حوالي معلقتين من الفلفل اللي خلطناه ونديله تقليبة كده، ونبتدي بقى نسقي البرطمانات. لو حابة المخلل لونه يكون اللون الوردي يبقى هنحط بنجر في كل كده برطمان، هنحط كام واحدة كده. ولو مش حابة البنجر في قلب المخلل ممكن تلغيه خالص وتخليه مخلل على طبيعته زي اللي بتشوفيه في المحلات، بس بصراحة احنا بنحب المخلل لونه أحمر كده فحطيت بنجر. ده أول برطمان معايا بعد ما سقيته كده حلو وشربته حلو. لازم تهزيه هزة كده عشان المحلول يوصل لأي فراغات ما بين اللفت. نيجي للجزر نبتدي نسقيه، وهجيب الخيار وابتدي اسقيه. وكل برطمان هتسقيه من المحلول لازم تديله هزة كده عشان ما تتلخبطوش في المحلول الملحي. انا جبت لتر من المية، هزود عليه 4 معالق كبار من الملح، وهزود عليها معلقة كمان زيادة عشان لو في معلقة ناقصة ولا حاجة. طب يا بسبوسة ممكن يكون حادق معانا قوي. لا يا قلبي، الملح الصخري غير الملح العادي خالص، ده مخصص للتخليل. وعليهم معلقة صغيرة ممسوحة من ملح الليمون ومعلقة كبيرة من السكر.
ما تقلقوش، هكتب ليكوا كل المقادير في صندوق الوصف تحت الفيديو، بس أهم حاجة حطوا لايك للفيديو لأن اللايك مهم جدا عشان الفيديو ينتشر والكل يستفاد من الوصفة. ودعواتكم الحلوة البسبوسة، واللي ما اشتركش في قناتي يشترك في القناة. وحبيت اختبر المحلول، حطيت البيضة وزي ما انتوا شايفين ما شاء الله حاجة بسيطة ظاهرة منها كده، الملح بتاعنا مظبوط جدا. حطيته على الكمية اللي معايا وبدأت إن أنا أسقي باقي المخلل. كمية البرطمانات اللي أنا خللتها أخدت معايا 7 لتر من المية، لكل لتر من المية حطيت عليه 4 معالق كبار من الملح، معلقة صغيرة ممسوحة من ملح الليمون، معلقة كبيرة من السكر، غير ما حطينا الفلفل على المية. أنا عارفة إن أنا عدت الكلام كذا مرة بس عشان أأكد عليكم المحلول الصح. نيجي للمنكهات أو المادة الحافظة. بالنسبة للكرنبيت أو الكرنبيت حطيت عليه شوية كمون حصى أو كمون ناعم، والخيار حطيت عليه كام فص توم كده 3 أو 4. ونحط بقى في البراطيم كلها شوية فلفل أسمر وورق لورا. وبعد كده معايا حمص اللي هو الحمص اللي بنعمل بيه الكشري، هبتدي أحط على كل برطمان كده شوية صغيرين. وفايدته إن بيسحب العفن من على وش المخلل وإن بيحافظ على المخلل لمدة طويلة. بكده البرطمانات جاهزة معانا، وده المخلل اللي هتاكليه بعد فترة طويلة لأن هيتخلل براحته، لأني ما حطيناش عليه أي خل خالص. هبتدي بقى أجيب الغطيان وأجيب كده أكياس اللبن وأبتدي أحطها وأقفل عليها كويس جدا، لازم تحكميها حلو قوي منعا لدخول الهواء. البرطمانات الإزاز اللي مقفولة كويس جدا اقلبيها على وشها لمدة يوم عشان نتأكد إن مفيش أي هواء. وبالنسبة للعلب دي أنا جبت الاسترتش وغطيتها كويس جدا. لو حسيت ان الكرنبيت او الكرنب عايمين على الوش، بعد ما تغطيهم بكيسة هاتي صحن كده مسطح وحطيها، وبعد كده قفليه كويس جدا لان ده انا عملته لما لقيت ان الخضار عايم على الوش. ما تقلقيش، الطبق مش هيتفاعل مع المخلل لان فيه عازل اللي هو الكيسة، انا حطيته فوق الكيسة بعد ما قفلت العلبة كويس جدا. بسم الله ما شاء الله، شكل البرطمانات زي العسل والمخلل شكله بصراحة عايزين ناكله قبل كمان ما يستوي. وده المخلل اللي هيقعد معاكي فترة طويلة جدا وما تقلقيش مش هيبوظ معاكي ولا أي حاجة، بس في تكاية مهمة جدا جدا. كل يوم كده امسكي برطمان برطمان وهزيه هزتين كده، عشان اللي حاطه فيه بنجر المية كلها تاخد اللون، وكمان اللي فوق يجي تحت واللي تحت يجي فوق، يعني ما تسيبوهوش مركون كده على طول. وده الليمون المعصفر اللي عملناه الفيديو اللي فات. بسم الله ما شاء الله، انا حبيت اوريكم المخلل كله على بعضه، يعني عملنا حوالي 7 أشكال من المخلل. لسه قدامنا المخلل المشكل هنعمله دلوقتي مع بعض، بس طبعا بزيادة مكون تاني وهنشوفه، وده هيتاكل معانا بعد 5 أيام أو 4 أيام بالكتير. نعمل المخلل السريع على طول. أنا حضرت المحلول الملحي، دول 4 لتر من المية، حطيت عليهم 16 معلقة كبيرة من الملح، 4 معالق كبار من السكر. أنا ما حطيتش ملح ليمون، ما ينفعش تحط عليه ملح ليمون. وعليهم الفلفل اللي خلطناه حوالي معلقتين أو 3، ومعايا بنجراية بشرتها ناعم لأن أنا بحب اللفت أو المخلل المشكل يكون لونه أحمر. وعليهم كوباية من الخل، لكل لتر من المية ربع كوباية من الخل، يعني ال4 لتر عليهم كوباية من الخل. في معلومة أنا سمعتها بصراحة إن الخل بيقتل البكتيريا النافعة في المخلل، أنا مش عارفة المعلومة دي صحيحة ولا لأ. ياريت تكتبولي في التعليقات هل المعلومة دي صحيحة ولا لأ، حاولوا تعرفوني. واخر حاجة معايا شوية كرنب على خيار على جزر على لفت، الخضار اللي احنا خللناه وقطعتهم لقطع حلوة، لا صغيرة قوي ولا كبيرة قوي، عشان كله يستوي مع بعضه. ومعايا البرطمان الكبير ده اللي انا عملت معاكم فيه المخلل السنة اللي فاتت، لان بياخد كمية كبيرة وانا معقماه كويس جدا. وانت بتحط الخضار في قلب البرطمان اضغطي عليه حلو قوي عشان ياخد معاكي كمية، وكمان الخضار لسه هيدبل معانا لما احط عليه المحلول الملحي. الكمية عملت معايا برطمان ونص زي ما انتوا شايفين.
بعد ما تسقيه حلو قوي حاولي تهز البرطمان عشان لو في أي فراغات ما وصلتش ليها المحلول. الكمية اللي باقية من المحلول أنا هفضيها في البرطمان التاني، وكده البرطمانين أخدوا ال4 لتر عشان ما هدرش منه. وبسم الله ما شاء الله المخلل بصراحة أنا نويت إن أنا أفتح مصنع مخلل من الحلاوة والأشكال والطعامة اللي انتوا شايفينها دي. ولما يستووا معايا وآجي أفتحهم إن شاء الله هاعمل لهم فيديو كده مخصوص لوحده ومدته قصيرة عشان أفتح معاكم المخلل بعد ما يستوي ونشوفه مع بعض. وزي ما انتوا شايفين المخلل ده هناكلوه حوالي بعد 3 أيام أو 4 أيام بالكتير، وبألف هنا وشفا. أحلى وأطعم مخلل هتاكلوه في حياتكم بطريقة سهلة وبسيطة، وزي ما انتوا شايفين عملناه في البيت لأن سفرة رمضان ما تخلاش من المخلل، وده لازم يكون أساسي في كل بيت. يا رب تكونوا استفدتوا من الفيديو ويكون خفيف على قلبكم، وما تنسوش تحطوا لايك للفيديو وتشيروه مع حبايبكم واصحابكم، ودعوة حلوة كده من قلبكم البسبوسة، وتشتركوا في القناة لو أول مرة تشوفوا قناة بسبوسة، وتفعلوا جرس التنبيه عشان يوصل لكم الوصفات الجديدة أول